الضيف الثاني؟ الضيف الثاني؟ إيه؟ محمد عبد الزاهر حالو. ابو حالو شو راح يتكتك هنا؟ هو من اللي يحترم نفسه؟ من اللي يحترم نفسه؟ بركة على راسي. وش تريد هسه؟ شو تريد؟ شو تريد؟ قاسم البرنامج يطلع هيك. ابو حلوب وياي ندوخ الراح والجاي، ويا ضيف اللي يجي اليوم راح الليلة. لا ظل الصيد لا شمر بيه. شو تريد؟ لو وقف بس، لو وقف هو يظل يشمر صار له ساعة، لو خرج. لا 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 اعطيك بابا والله كيت عليك والله، بس اقعد وعلى كيت عليك. هاي فلوس بيك انت. شلون عالم هاي ما دام تحكي بظهري يعني تظل وراي. رمضان أحلى ويانا على قناة الديار.